عايزين تموتوه اهو قدامكم، موتوه. شابوه جماهير النادي الاهلي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ فتوح نزل التمرين وبعد الحبس جاله باور وخد فيتامين. ايه اللي انتوا بتقولوه ده يا جدعان؟ انتوا عار على مشجعين الاهلي والله العظيم بجد. الناس اللي طلعت تقول لك فتوح عنده لا مبالاه، فتوح ازاي ينزل التمرين اصلا وهو كان محبوس، فتوح طلع عشان يحل مع الناس وما حلش، وفتوح اتسبب مش عارف ان واحد مات بسببه، فتوح ما فيش من الاحمر خالص، فتوح وفتوح وفتوح قاعدين يشتموه شتايم عشان بس نزل التمرين. اسكوز مي بقى، انا مش عايز اقول لكم يا جدعان كلام يزعلكم اقسم بالله، انا بحبكم، ولكن ما تسيبوا الراجل في حاله. هو انتوا عايزين الراجل يطلع يقعد في بيته ال 30 يوم دول، في بيته النفسيه تقعد تاكل فيه لحد ما تموته قبل الجلسه؟ يا جدعان اللي ما جالوش مرض نفسي ده او ما حسش ان النفسيه بتاعته تعبانه ده مش هيحس بواحد زي فتوح. اقسم بالله فتوح غلطان، فتوح لازم يتعاقب، فتوح مهمل، فتوح مستهتر، فتوح عمل حاجه هو بايده اللي وقع نفسه فيها، ولكن عشان نزل التمرين الناس كلها تطلع تنتقد وتعمل عليه حمله. يا ابني حملتك باطله، او انت حامل في 6 اشهر اقسم بالله. فتوح يا جدعان كده كده طلع يحل، ولكن عنده وقت فاضي كتير. هو هيروح يبات عند الناس؟ ما هو عنده وقت فاضي. الوقت الفاضي يرجع يتمرن، يطلع الطاقه السلبيه اللي جواه، ينسى الايام اللي عاشها جوه في الحجز. ما انت لو عشت يوم واحد بس مكانه هتبقى عامل زي الفرخه اقسم بالله، ومش هتقدر تفتح بقك ولا تقول كلمه عليه. بطلوا تنمر، الناس بتموت بسبب التنمر. ربنا يهديكم.